الآباء. أنا يا شيخ من بداية حياتي كنت أعاني من مشكلة. أنا كنت أجلس مع العيال يا شيخ أقول لك أنا يا عيال كني في حلم، ماني حاسس بشيء، يعني حاسس إني حياتي حلم كلها حلم. لدرجة يا شيخ كنت أكره صوت أبوي، أكره أبوي إذا ناداني، وكنت كرهت أعوذ بالله أهلي كلهم، يعني ما أحس برحمة ولا أحس بشفقة إذا حد ناداني منهم. استمرت الحالة ذي معي لين تو قبل تقريبا في الثانوي. الثانوي رحت لكذا شيخ في حياتي، رحت لشيخ وشيخين وثلاثة وما فاد معي. آخر شيء يا شيخ رحت للشيخ الله يجزاه خير وقرأ علي، قال يا الحمد لله والشكر، قال أنت فيك عين، العين هذه من أنت صغير هي فيك. فيا شيخ أنا أحس إني ما مقصر من أبوي وأنا صغير، فإن شاء الله الرب يعوضني إن شاء الله بر بإذن الله في الأيام الجاية إن شاء الله. أهنئك وأبشرك، وأهنئك أولا أنك تتذكر المواقف المؤلمة فتحزن لها لأنها أمر خارج عن إرادتك. أبشرك أن الله لا يكلف نفسا إلا ما آتاها ولا يكلف نفسا إلا وسعها. أبشر بالخير يا عبد الكريم. إذا الإنسان أحبابي ترى آباءنا يا شيخ معليش لأني أوثم بالأشياء قراحة. لا تأثم لأنك غير مؤاخذ شرعا، والإنسان يا أحبابي اللي خارج عن إرادته لا يأثم به. أحبابي لو نعصي الله عقوقا لآبائنا لا ما تلاحظون رحمتهم بعد تجي عقب 20 سنة مرض وتعب ويلاحقك ويصرف عليك ويشفع لك ويسهر ينتظرك وتدخل عليه وانت مادم براطمك، ولو تجيه وتنكب على يده وراسه يا أبوي سامحني ضمك وقال الله يسامحك يا أبوي والله ما بي منك شيء، أبي مصلحتك، أنا ما بي منك شيء وأنا أبوك، ما بي والله إلا أني أراك قرة عين، ما في أحد في الدنيا يتمنى أن تكون أنت أفضل منه إلا أبوك. أنا ما أقبل أنك تصير أطيب مني ولا أكبر مني ولا أفضل مني إلا أبوك يتمنى لأنك امتداده. فأبشر بالخير يا عبد الكريم، لا إثم بإذن الله، وأسأل الله جل وعلا أن يرزقك بره وتعود يا عبد الكريم بعد رقية نفسك وبعد العافية تعود إليهم بلسما كما كنت يعني مرضا تعود إليهم وأنت معذور شرعا. وأقول للإخوان لا تستسلموا للعين، العين علاجها في كلام الله، وأفضل راقي في العالم أنت. وإذا عجزت تقرأ على نفسك تبحث عن محتسب في الرقية فلعل الله أن يبارك في رقيته وتشعر بالعافية بعدها.